صباح الخير. exercice صغير عبالي نعمله سوا. وين ما كنتوا هلا، وين ما كنتوا، خدوا break دقيقتين، مش اكتر، عن جد دقيقتين، وتطلعوا اذا قدامكم في view، طلعوا فيه. اذا ما في view قدامكم، يعني اذا انتم بمحل مسكر، طلعوا بهالمحل وعدوا الامور الحلوة اللي عم بتشوفوها. اذا بالطبيعة، عدوا المناظر الحلوة اللي عم بتشوفوها، عدوا الالوان الحلوة اللي عم بتشوفوها، وشوفوا كم شغله حلوة رح تعدوا. اذا بمحل مسكر، يعني اذا ب office، اذا بالبيت، عدوا كمان القصص الحلوة، يمكن الوان الحيطان، يمكن تابلويات حلوين على الحيط، يمكن vase، في زهر معين، او يمكن تحفة صغيرة محطوطة بزاوية من الزوايا. وشوفوا كم شغلة حلوة رح بتلاقوا بهالمحل. ونفس الشيء بالحياة، بكل المحلات اللي نحن بنكون موجودين فيها، بكل الظروف اللي نحن موجودين فيها، بيضل في قصص حلوة، بس نحن ما بنكون منتبهين لهم ونحن ما بنكون شايفينهم. فبهالطريقة شوي بنبلش نركز أو نفتش على الأمور الحلوة يلي بتكون موجودة بالحياة من دون ما ننتبه لها.